السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو اللي تلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 11. دونك في ليكزيرسيس قالوا لنا اون كونسيدير لا فونكسيون نيميريك ديفيني بار عطاونا لا فونكسيون اف مديفيني بحال هكا. اف دو اكس هي لا راسين كاري تاع 1 بلس اكس كاري موان اكس لو تو او كاري. دونك لا بروميير كيستيون بتيت ا قالوا لنا كالكولي لا ليميت في موان لانفيني. دونك قبل بعدا نديتيرمينيو دي دو اف. دونك هاد لا فونكسيون غتكون مديفيني على ار. علاش؟ لان عندنا بوغ توت اكس ابارتين ار عندنا اكس كاري راه توجور بوزيتيف. دونك غنمشي دابا شنو هو المشكل اللي يقدر يكون هنايا؟ هو تكون هاد 1 بلس اكس كاري تكون ستريكتومون نيجاتيف. ياك نشوفوا واش تقدر تكون ستريكتومون نيجاتيف ولا لا. دونك اون سي كو اكس كاري راه توجور بوزيتيف. مزيان. دونك اش غنديرو هنايا؟ اش غنديرو؟ عندنا اكس كاري. شنو غنديرو باش نلقاو هادي؟ غناجوتيو هنا 1 وغناجوتيو هنا الان وهنا الان. دونك غتعطينا هنا تبقى لنا 1 بلس اكس كاري وهنا 0 بلس 1 غتعطينا 1 وهاد الان هادي راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك هادشي راه سوبيريور ايكال 1 و 1 براسها راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك هادشي راه غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك اشنو؟ دونك بوغ توت اكس ابارتين ار 1 بلس اكس كاري راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك ما كاينش المشكل هنا. علاش؟ لان هادي بوزيتيف ولا ستريكتومون بوزيتيف بوغ توت اكس ابارتين ار. دونك ما كاين حتى شي مشكل. دونك دي دو اف هي مديفيني على لي زيليمون ريال كاملين. نمشيو بتيت ا. بتيت ا قالوا لنا كالكوليو لا ليميت في موال لانفيني. دونك لا ليميت في موال لانفيني تاع اف دو اكس ما درت هنا والو، غير مشيت عوضت اف دو اكس. درت هنا بلس انفيني. علاش؟ لان لا ليميت تاع هادشي اللي داخل 1 بلس اكس كاري هي لا ليميت تاع اكس كاري، ولا ليميت تاع اكس كاري في موال لانفيني هي موال لانفيني او كاري هي بلس لانفيني. مزيان. ولا ليميت تاع موان اكس دونك غنمشيو نعوضو. الى هزينا هاد اكس وضربناها في الموان، دونك الى هزينا الموال لانفيني وضربناها في الموان عطينا بلس لانفيني. دونك عطينا بلس لانفيني بلس لانفيني هي بلس لانفيني و بلس لانفيني او كاري راه هي بلس لانفيني، ما فيهاش فورم انديتيرميني. مزيان. قالوا لنا عاوتاني ليميت تاع اف دو اكس موال لانفيني. دونك اون لا ليميت كون اكس طون فير موال لانفيني تاع اف دو اكس على اكس. ما درت والو، مشيت حسبت ما درت والو، غير مشيت عوضت اف دو اكس و اكس هي. ما تنساوش راه كنحسبوا لا ليميت في موال لانفيني. دونك اشنو درت من هنا لهنا؟ هادي راها ايدونتيتي روماركابل ا موان بي او كاري. هادي راها ايدونتيتي روماركابل. دونك هي هادشي او كاري ها هو بلس اشنو؟ بلس بي او كاري ها هي موان 2 هادشي فوا هادشي. ما درت والو، غير سبقت هذيك بي او كاري سبقتها. مزيان. دونك هادشي او كاري غادي يطير هنا او كاري، الراسين كاري غادي يطير مع او كاري، غتبقى لنا 1 بلس اكس كاري بلس اكس كاري. هاد اكس كاري مع اكس كاري غنجمع غتعطيني 2 اكس كاري. مزيان. وهادشي ها هو. اشنو درت من هنا لهنا؟ هنا عندي 1 سور اكس ها هي، فرقت المقام. وهادشي اشنو درت هنايا؟ لاحظتوا كاينه 2 اكس هنا وكاينه 2 اكس هنا، فاكتوريزيت بها. ملي غادي هنايا هاد 2 اكس كاري ملي غتفاكتوريزي باكس غتبقى لك اكس، وهنايا الا فاكتوريزيتي بهادشي غتبقى لك موان هاد الراسين كاري ها هي. وما تنساوش كلشي على اكس. وغادي نسامبليفي اكس مع اكس وغتعطينا لا ليميت في موال لانفيني. لا ليميت في موال لانفيني تاع هادي هي 0 ولا ليميت هادي راه فايت حسبناها قبيله لقيناها. ولا هنا هادي لا ليميت تاع هادي شحال؟ هادشي لا ليميت تاعو بلس لانفيني مع هاد المو غتعطينا موال لانفيني. وما تنساوش راه غنعوضو اكس بموال لانفيني. دونك غتعطينا موال لانفيني اللي هي موال لانفيني. دونك غتعطينا هنا موال لانفيني فوا 2 اللي هي موال لانفيني بلس 0 غتبقى لنا لا ليميت هي موال لانفيني. قالوا لنا بوي اون ديدوير لا ناتور دو لا برونش دو لا برونش انفيني دو لا كورب سي اف او فوازيناج تاع موال لانفيني. اذا شنو حسبنا لا ليميت في موال لانفيني لقينا هي بلس لانفيني، وحسبنا لا ليميت في دي اكس على اكس ولقينا هي لانفيني ولقينا موال لانفيني. دونك اش كيعني هادشي؟ مزيان. دونك اون لا ليميت في موال لانفيني لا ليميت في موال لانفيني تاع اف دو اكس هي لا ليميت في موال لانفيني في اف دو اكس هي بلس لانفيني، وحسبنا لا ليميت تاع اف دو اكس على اكس موال لانفيني لقيناها هي موال لانفيني. دونك اش كيعني هادشي؟ دونك
البرونش انفيني غنقولوا بان سي دو اف ادميون برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس ديزوردوني. هنا راه خصني واحد الان هنايا لاكس ديزوردوني وفوازيناج تاع موال انفيني. علاش قلت هنا لاكس ديزوردوني؟ لان خرجت لي لا ليميت هي موال انفيني، هنا لا ليميت هي موال انفيني وفوازيناج تاع موال انفيني لانني خدام وفوازيناج تاع موال انفيني. مزيان ندوزو لبتيت بي. بتيت بي قالوا لنا كالكوليو لا ليميت بلس انفيني، قالوا لنا كالكوليو لا ليميت بلس انفيني. دونك اون لا ليميت بلس انفيني ما درت هنا والو غير مشيت عوضت اف دو اكس. مزيان اشنو درت من هنا لهنا؟ هذيك او كاري احتفظت بها ومشيت لهاد الشيء اللي لداخل ضربت في لو كونجوغي. لو كونجوغي تاع هذا هو هذا، لو كونجوغي تاع ا موان بي هو ا بلس بي، ضربت هنا في لو كونجوغي وقسمت عليه. مزيان هذه غتعطيني ايدونتيتي روماركابل، دونك غتعطيني هذا الراسين او كاري، دونك غادي يطير الراسين مع او كاري غتبقى لي داكشي اللي داخل اللي هي 1 بلس اكس كاري. هذه راه ايدونتيتي غتعطينا موان اكس او كاري ا موان بي فاكتور تاع ا بلس بي غتعطينا موان بي كاري. هذيك في هذيك بي كاري غتعطينا هي اكس كاري، ومع الموان غتمشي هذه اكس كاري مع هذا الاكس كاري تبقى ناتج. لا ليميت بلس انفيني تاع هادي، لا ليميت بلس انفيني ما فيهاش فورم انديتيرميني، غتعطينا هي بلس انفيني، غتعطينا هي بلس انفيني بلس انفيني، من اخرى تعطينا ليميت هي 1 سور بلس لانفيني اللي هي 0 او 0 او كاري هي 0. دونك لا ليميت بلس انفيني هي 0. مزيان نتمنى هادشي يكون مفهوم. دابا غنمشيو لا دوزيام كيستيون. لا دوزيام كيستيون قالوا لنا مونطريو كو بور توت اكس ابارتين ا ار قالوا لنا مونطريو بان بور توت اكس ابارتين ا ار راه عندنا هادي راه ديما فري. هنايا غنمشيو نديرو جوج تاع لي كا، غنديرو لا ديسجونكسيون دي كا البرهان فصل الحالات. دونك غنديرو بروميير كا. بروميير كا اش غنديرو سي اكس، غنحاول نمونطري هادي سي اكس سي بوزيتيف. مزيان هاهي دونك اون هاد اكس كاري اون 1 بلس اكس كاري راها غتكون توجور سيبيريور ستريكتومون اكس كاري. علاش؟ لان انا مشيت لهاد اكس كاري اجوتي لها 1، ملي غاتاجوتي ليها 1 غتكون هادشي سيبيريور ستريكتومون اكس كاري. اشنو غندير هنايا؟ اشنو غندير باش لقيت؟ غندخل الراسين كاري هنا والراسين كاري هنا، دونك هادشي بوزيتيف، دونك عندي الحق ندخل الراسين كاري. وعلاش ما قلبتش؟ لان لا فونكسيون راسين كاري ستريكتومون كرواسون. من هادي لهادي الراسين كاري تاع اكس كاري هي لا فالور ابسولو تاع اكس، وما تنساوش راه اكس بوزيتيف، دونك غتكون لا فالور ابسولو تاع اكس هي اكس، دونك عوضت لا فالور ابسولو تاع اكس هي اكس. دونك هادي هنا لقيتها، ولكن فاش منكا سي اكس بوزيتيف. دابا غنمشيو للدوزيام كا. الدوزيام كا هي سي اكس، درنا لها الحاله تاع يكون بوزيتيف. هنا بقات لنا الحاله الاخرى هي شي اكس ستريكتومون نيجاتيف. دونك الا كان اكس ستريكتومون بوزيتيف واش هادي غادي تكون فري؟ ما تنساوش راه الراسين كاري تاع 1 بلس اكس كاري راه غيكون ستريكتومون، الا كان هادي غيكون ستريكتومون بوزيتيف. وكيدير اكس ستريكتومون نيجاتيف، عندنا هذا ستريكتومون بوزيتيف وعندنا هذا عندنا اكس ستريكتومون نيجاتيف. دونك لا هذاك الشيء اللي ستريكتومون بوزيتيف غادي يكون سيبيريور ستريكتومون لهذاك اللي ستريكتومون نيجاتيف. دونك هذه راها باينه سي اكس ابارتي هذا الانترفال. مزيان دونك هذه راها فري سي اكس بوزيتيف او فري سي اكس ستريكتومون نيجاتيف. دونك شنو؟ دونك راها فري بور توت اكس ابارتي ار. كونكليزيون دونك هذه راها صحيحه. نمشيو لبتيت بي. بتيت بي قالوا لنا montrer que pour toute x appartient à R if prime de x كتساوي moins 2 if de x على لا راسين كاري تاع 1 بلس x كاري. دونك اشنو غندير بعدا؟ غادي نحاول نمونطري كو اف الي ديريفابل على دي دو اف. غنحاول نمونطري بان اف ديريفابل. الا لاحظتوا معايا اف شنو هي هذيك اف؟ اف هي شنو؟ هي لا راسين كاري تاع 1 بلس x كاري. دونك تبعوا معايا فوقاش هذه غادي تكون ديريفابل. هذه غادي تكون ديريفابل. علاش غادي تكون ديريفابل على ار؟ لان داكشي اللي لداخل راه ديريفابل على ار وشنو اخر، وداكشي اللي لداخل راه ستريكتومون بوزيتيف. الور لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس هادشي غادي يكون ديريفابل على ار. مزيان. وكي دايره لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس اكس نيت هادي راه ديريفابل. علاش؟ لان هادي بولينوم دو دوغري 1، دونك غتكون ديريفابل على ار. مزيان. دونك هادي ديريفابل و اكس ديريفابل، دونك لا ديفيرونس تاعهم غادي يبقى ديريفابل على ار. مزيان. شنو باقي خصني دابا؟ خصني ديك او كاري. دونك هادي عندي ديريفابل، دونك الا درت ليها او كاري
بصفه عامه عندي واحد لا فونكسيون او ديريفابل الا درت ليها على بويسونس 2 اون جينيرال على بويسونس ان افيك ان ان نونتي نون نول غادي تبقى ديريفابل. مزيان. دابا غنمشيو نحددو لا ديريفيت على فونكسيون لا فونكسيون اف. مزيان. دونك خدينا اكس سوا اكس لا بارتي ديال داك لانترفال سيغ لوكيل اف اي ديريفابل اللي هو ديرو اف هاد الحل اللي هو ار. اون لا ديريفيت اف بريم هي غنمشي لهادي وغندير ليها غنمشي لاف وغندير ليها لا ديريفي. مزيان. هادي كتكتب على شكل u à la puissance n u à la puissance n. donc la dérivée تاعها هي n اللي هي 2 fois la dérivée تاع u fois u à la puissance n moins 1. فهاد الحالة عندي n هي 2. مزيان. من هنا لهنا 2 ها هي لا ديريفي تاع هادي لا ديريفي تاع الراسين كاري تاع u هي لا ديريفي تاع u على جوج راسين دو u ها هي ولا ديريفي تاع x هي موان 1 وهادشي غيعطينا 2 موان 1 اللي هي على بويسونس 1. مزيان. لا ديريفي تاع هاد 1 هي 0 ولا ديريفي تاع اكس كاري هي 2 اكس. غتمشي لنا هاد 2 مع هاد 2 ما درت والو من هنا غير درت لا ديريفي تاع هادي هي 2 اكس. مزيان. هنا غندير نسامبليفي ديك 2. مزيان. هنا شنو درت من هنا لهنا انايا وحدت المقام دونك غتعطينا اكس فوا 1 ها هي موان 1 فوا هادشي على المقام الموحد اللي هو هذا. ما درت والو غير هنا وحدت المقام من هنا لهنا و2 احتفظت بها وهذه احتفظت بها. مزيان. اش كتلاحظوا هادي هادي شنو درت هادي راه تقريبا هي هادي غير هادي كتكتب على شكل ا موان بي وهادي بي موان ا. دونك شنو درت مشيت لهنا فاكتوريزيت بالموان. دونك انا موان فوا موان اكس غتعطينا بلس اكس وهادي فوا الموان هي دونك غير مشيت لهادي وفاكتوريزيت بالموان. بمعنى اخر ا موان بي الا بغيتي تفاكتوريزي بالموان تعطيك موان بي موان. طبقت هادي على هادي دونك غادي نخرج الموان هي وغادي نقلب غندير هادي موان هادي. مزيان. علاش درتها باش تعطيني هادي فوا هادي تعطيني او كار. مزيان. وشنو هي دي او كاري راه هي اف دو اكس. دونك اف بريم دو اكس شنو كتساوي كتساوي موان 2 اف دو اكس على لا راسين كاري تاع 1 بلس اكس كاري. مزيان. هادشي بوغ توت اكس ابارتين ار. قالوا لنا في لا كيسيون سي دريسي لو طابلو دو فارياسيون دو لا فونكسيون اف. نرجعو كي دايره اف دو اكس تبعوا معنا كي داير هادشي اللي داخل هادشي اللي داخل ولا كي داير واخا ندوزو بتيت سي. قالوا لنا دريسي طابلو دو فارياسيون. دونك باش ندريسي طابلو دو فارياسيون خصني نشوف لو سين تاع اف بريم. تبعوا معايا اف بريم كي دايره هاد اف دو اكس اف دو اكس راه غادي تكون ستريكتومون بوزيتيف. علاش؟ لان هادي الا رديتو معايا البال في لا كيستيون 2 ا راه مونطرينا بان هادي غادي تكون دابا غادي تكون بوزيتيف. علاش؟ لان عندنا او كاري. دابا السؤال علاش ما عمرها ما تساوي زيرو؟ ما عمرها ما تساوي زيرو. علاش؟ لاننا ما تنساوش راه مونطرينا بان هادي رد معايا البال الا هزيتي هاد اكس لهنا وديتيها لهنا غادي يعطينا هادشي ستريكتومون بوزيتيف ماشي بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف. دونك راه ما عمرو ما يساوي صفر. دونك كي دايره اف دونك هاد الاف هادي كي دايره راها ستريكتومون بوزيتيف. ها هي ستريكتومون بوزيتيف. وكي داير هنا الدينوميناتور حتى هو راه غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف. مزيان. دونك الاف راه ستريكتومون بوزيتيف على ار كامله. دابا علاش درت هنا اف بريم راه ستريكتومون نيجاتيف؟ لان هنا هزينا شي حاجه هاد اف على هادشي راه ستريكتومون بوزيتيف. ملي غنضربوها في موان 2 غادي ترجع ستريكتومون نيجاتيف. دونك لا فونكسيون اف كي دايره راه ستريكتومون ديكرواسونت راه تكون ستريكتومون ديكرواسونت. ومشيت هنا درت لا ليميت بلس انفيني هي 0 ولا ليميت موان انفيني حسبناهم قبيله هي هادو راه حسبناهم قبيله. مزيان. ندوزو لا تروازيام كيستيون. لا تروازيام كيستيون قالوا لنا trouver l'équation de la tangente à la courbe CF au point d'abscisse 2. دونك كتبت هنا هذه خص تكون حافظ هذه القاعده هذه غادي غير تطبقها. دونك l'équation de la tangente à CF au point 0 قالوا لنا تما في البوان دابسيس 0. دونك شنو هو غيكون لوردوني تاعها؟ هو لي ماشا 0. لي ماشا 0 هي عطاتنا لي ماشا 0 هي 1. مزيان. اي شنو هي اي ايتيغال اف بريم تاع 0 هذا العدد هذا فاكتور تاع اكس موان 0 بليس ليماج تاع 0. دونك ما درت هنا والو. اف بريم غتمشي تحسبها غتمشي ترجع الاف بريم هنايا
فيما لقيتي اكس غتعوضها بزيرو، غادي تحسب غادي تلقى موان 2. مزيان، ها هي موان 2. هنا اكس موان زيرو راه هي اكس، واللي ماش تاع زيرو راه هي 1. دونك هذه هي ليكواسيون. ندوزو دابا قالوا لنا في كاتريام كيستيون تراسي تي. شنو هي تي؟ هو الطونجونت هذا. تراسي تي و سي اف بجوج دون لو ميم روبير اورتونورمي. عطاونا قالوا لنا خدموا بالوحده هي 2 سنتيمتر. مزيان، دونك سي دو اف غادي يكون بحال هكا. اشنو درت هنايا؟ طونجونت ها هو هذا هو الطونجونت، ها هي هادي. غنمشي نعطي الاكس زيرو، غنحسب غنلقى ايكغيك هي 1. دونك هاد الطونجونت كيمر من البوان 0 1. هي هادي ما تنساوش هنا راه خديت 2 سنتيمتر وهنا 2 سنتيمتر. دونك هاد البوان، دونك هاد لا دروات هادي اللي هو تي غادي يكون باس بار البوان 0 اللي هي هادي، وعاوتاني 1 موان زا. دونك درت هاد البوان وهاد البوان ها هما 0 1 موان زا هي هادي وهادي، وتراسي لا دروات تاعك. مزيان، اشنو درت عاوتاني؟ دونك سي دو اف. كيفاش غادي ننشئو سي دو اف؟ الا رديتو معايا البال فاش حسبنا لا ليميت كون اكس طون فير بلس لانفيني تاع اف دو اكس، لقينا هي 0. دونك واش كيعني هادشي؟ كيعني بان هذا هو المعلم، كيعني بان ملي اكس كيقرب لبلس انفيني سي دو اف راه غادي يكون ادمي هاد لا دروات ايكغيك ايكالا 0 كوم اسيمبتوت اوريزونتال كوم اسيمبتوت. دونك سي دو اف غادي يقرب ليه بحال هكا. ما عرفناش واش كيقرب ليه من التحت ولا من الفوق. مزيان، ولكن ملي درنا طابلو دو فارياسيون واش لقينا؟ ملي درنا طابلو دو فارياسيون لقينا بان، سمحوا لي، ملي درنا طابلو دو فارياسيون لقينا بان ستريكتومون ديك كرواسونت. دونك ما غاديش تكون هاد الحاله هادي. دونك سي دو اف او فوازيناج تاع بلس انفيني غادي يكون بحال هكا، غيكون ادمي لاكس دي زابسيس اللي هي هادي هي ليكواسيون تاعو كوم اسيمبتوت اوريزونتال. مزيان، ها هو. دونك عرفت سي دو اف كيفاش غيكون هنا. وما تنساوش بان، عاوتاني بان سي دو اف راه ادمي لاكس تاع دي زوردوني كوم برونش بارابوليك او فوازيناج تاع مول لانفيني. دونك سي دو اف او فوازيناج تاع مول لانفيني كيقبل هاد لا دروات هادي اللي هي لاكس دي زوردوني كوم شنو؟ كوم برونش بارابوليك. دونك سي دو اف غادي يكون كيبعد منه. دونك غيبعد منه بهاد الطريقه ولا بهاد الطريقه. دابا شنو من وحده ماشي بجد غير وحده. علاش هادي حيدنا هادي؟ لان لا فونكسيون، لان لا ليميت في موال لانفيني راه كتساوي بلس لانفيني. شفتوا معايا؟ لا ليميت في موال لانفيني راه هي بلس لانفيني. فوقاش غتكون هاد الحاله هادي؟ كون كانت لا ليميت في موال لانفيني هي موال لانفيني. دونك هاد الحاله حيدنا. دونك سي دو اف غيكون شي حاجه بحال هكا. صافي، هو هادشي اللي رسمت هنايا باش تعرف بالضبط اش غدير. ما تنساوش هذا راه طونجونت. دونك سي دو اف غيكون هابط بحال هكا، ولا غتمشي لهنا هذا طونجونت. دونك سي دو اف غادي يمشي غيكون ادمي هاد لا دروات كوم اسيمبتوت، غادي يبدا يقرب ليه وغادي وكيبعد على لاكس تاع دي زوردوني. دونك سي دو اف غادي يكون بحال هكا. مزيان، شنو قالوا لنا في 5 كيستيون؟ في 5 كيستيون قالوا لنا فيها 5 بتيت كيستيون ولا سو كيستيون. دونك بتيت ا قالوا لنا مونطري كو اف ادمي اون فونكسيون ريسيبروك اف موان 1. اسمحوا لي عافاكم. مزيان، دونك قالوا لنا مونطري كو اف ادمي اون فونكسيون ريسيبروك اف موان 1 ديفيني سور ان انترفال جي كون ديتيرمينغا. دونك باش نمونطريو كو اف راه ادمي اون فونكسيون ريسيبروك خص تكون اف ستريكتومون مونوتون، راه عندنا اف ستريكتومون ديكرواسونت، وخصنا نمونطريو بان اف راها كونتيني. دونك تبعوا معايا شنو درت هنا. دونك هنايا اف اي ديريفابل سور دي دو اف. منين جبتها راه فايت مونطرينا بان اف اي ديريفابل. هاهي راه مونطريت بان اف. اسمحوا لي هنا راه درت واحد الليرور هنايا. الور هنا اف اللي كتاسوسي هادشي او كاري، راه نسيت ديك او كاري كي دايره. دونك هاد الاف راها ديريفابل على ار،
دونك بويسكو اف اي ديريفابل على ار دونك غادي تكون كونتينيو على ار. علاش؟ لان شي فونكسيون ملي كتكون ديريفابل راها امبليك انها غادي تكون كونتينيو. دونك بويسكو هنا اف عندنا اف اي ديريفابل على دي دو اف اللي هي ار، الور اف غادي تكون كونتينيو على دي دو اف اللي هي ار. وعندنا اف راه ستريكتومون ديكرواسون. دونك اف ادمي اون فونكسيون ريسيبروك اف موان 1 ديفيني سور جي. هذيك جي كيفاش غدير لها؟ هي اف تاع دي دو اف، هي اف تاع اي. دابا اللي عندنا في هذه الحاله هي دي دو اف اللي هي ار، دونك غندير هي اف تاع موان لانفيني بلس لانفيني. دونك كي دايره اف راه ستريكتومون ديكرواسون، ستريكتومون ديكرواسون. دونك غادي نقلب، غندير لا ليميت في بلس لانفيني هنا، ولا شوفوا معايا غير هنا. هذا هو الطابلو دو فارياسيون. انا كي دايره اشنو هي ليماج تاع موان لانفيني بلس لانفيني؟ ليماج تاع موان لانفيني هي هذه، ماشي هي بلس انفيني زيرو. ملي كتكون ديكرواسون كنبداو من هذا. دونك ليماج تاع موان لانفيني بلس لانفيني هي زيرو بلس لانفيني، هي زيرو بلس لانفيني، هي هادشي اللي درت هنا. دونك ليماج تاع موان لانفيني بلس لانفيني هي شنو؟ مزيان، هي زيرو بلس لانفيني. علاش؟ الا بغيتي تستعمل طابل دو فارياسيون خصك تقول لي بان اف راه كونتينيو على ار. مزيان. شنو قالوا لنا من بعد؟ قالوا لنا جوستيفي كو اف موان 1 اي ديريفابل سور جي اي ديتيرميني اف موان 1 بريم دو 1. نبداو ب لا بروميير كيسيون هي جوستيفي كو اف موان 1 اي ديريفابل سور جي. مزيان، تبعوا معايا. اشنو هي جي؟ غنمشي نقلب على شي حاجه غندير ليها ليماج وغنلقى جي. اشنو هي الحاجه اللي غندير ليها ليماج وغنلقى جي؟ هي ار. دونك اف تاع ار راها هي جي. مزيان، باش تمونطري باش تكون اف موان 1 ديريفابل على جي غترجع لي كونديسيون. هادشي راه كاين في الكور، غترجع للكور غادي تلقى بان اف موان 1 كنقولوا بان لا فونكسيون ريسيبروك غادي تكون ديريفابل على واحد لانترفال جي. فوقاش؟ اول حاجه كتمشي تقلب على اف تاع شي حاجه وغنلقى جي، في هذه الحاله هي ار. دونك باش تكون اف موان 1 ديريفابل على هاد جي خص هاد الاف هادي خصها تكون ديريفابل على اي على ار. دونك قلنا اف راه ديريفابل على ار، هذيك راه عندنا في المعطيات. خص تكون اف ديريفابل على هاد لانترفال اي. ها هي عاوتاني هنا. مزيان، واشنو خص عاوتاني؟ خص تكون اف بريم على هاد لانترفال هذا خصها تكون نو سانول با، ما خصهاش تكون ايكالا زيرو بوغ توت اكس ابارتي داك لانترفال. دونك اشنو عندنا؟ اي بوغ توت اكس ابارتينا ار. شنو عندنا؟ ما تنساوش بان اف بريم قبيله راه لقيناها ستريكتومون نيجاتيف. الا عقلتوا على اف بريم كي دايره اف بريم راه ستريكتومون نيجاتيف. ستريكتومون شتي ما عمرها ما كتساوي زيرو. اف بريم ما عمرها ما كتساوي زيرو. علاش؟ لانها ستريكتومون نيجاتيف. مزيان، دونك بويسكو لي ستريكتومون نيجاتيف دونك راه ما عمرها ما تساوي زيرو. دونك جوج تاع لي كونديسيون سون فيريفي. الوغ شنو؟ دونك اف موان 1 غادي تكون ديريفابل على هاد لانترفال هادي. دونك اف موان 1 اي ديريفابل سور جي. مزيان، قالوا لنا اي ديتيرميني اف موان 1 بريم دو 1. دونك قبل بعدا مزيان. دونك كي دايره اف موان 1 اف موان 1 راه ديريفابل على جي، ديريفابل على جي. وكي داير الان راه كاين في هاد لانترفال. دونك بويسكو اف موان 1 اي ديريفابل سور جي دونك غادي تكون ديريفابل على اي اليمون كاين هنا. مزيان، دونك اف موان 1 راه غتكون ديريفابل. اسمحوا لي عفاكم، هنا ماشي اف موان 1 دو زيرو، هنا اف موان 1 بريم دو 1. مزيان، عندنا جي موان 1 ديريفابل على هاد لانترفال، وعندنا الان راه ابارتي للجي. دونك اف موان 1 غتكون ديريفابل. دونك هاد اف موان 1 دو 1 راه غادي يكون اكزيست. مزيان، وشحال كيساوي؟ كيساوي 1 على اف بريم. اف بريم تاع شنو؟ تاع داك العدد اللي غندير ليه ليماج بار لا فونكسيون اف وغنلقى 1. شنو هو العدد اللي غندير ليه ليماج وغنلقى 1؟ هو زيرو. كنديرو هنا على اف بريم تاع داك العدد اللي غندير ليه ليماج وغنلقى 1 اللي هو زيرو. وشنو هي اف بريم تاع زيرو؟ راه هي موان 2. دونك غنلقاو بان اف موان 1 بريم دو 1 هي شنو؟ هي موان 2. قالوا لنا في لا كيسيون سي بتيت سي دريسي لو طابلو دو فارياسيون دو اف موان 1. مزيان، هذيك اف موان 1 اف موان 1 مديفيني على اش من انترفال؟ مديفينيها من 0 بلس لانفيني، من 0 لبلس لانفيني، مديفيني على ج. مزيان، وشنو اخر؟
كيفاش كيكون لي فارياسيون تاع اف موان زان؟ لي فارياسيون تاع اف موان زان غادي تكون يا ستريكتومون كرواسونت ولا ديما اف موان زان كتكون يا ستريكتومون كرواسونت يا ستريكتومون ديكرواسونت. باش غادي تعرف غادي تمشي ترجع لاف كتحتفظ بها. هاد اف موان زان كيكون عندها ميم سونس دو فارياسيون بحال اف. دونك كي دايره اف راه ستريكتومون ديكرواسونت، دونك اف موان زان حتى هي غتكون ستريكتومون ديكرواسونت. مزيان. وغادي تقلب هادو، دونك غدير لا ليميت في زيرو هي بلس لانفيني و لا ليميت في بلس انفيني هي موان لانفيني. هادشي اللي درت هنايا. دونك لا ليميت في الزيرو ادروات غتلقى هي بلس انفيني و لا ليميت في بلس انفيني غنلقاو هي موان لانفيني. مزيان. نمشيو لبتيت دي. بتيت دي قالوا لنا تراسي سي دو اف موان زان. دونك خصنا سي دو اف موان زان بغينا نطراسيو هاد لاكورب هذا. شنو غادي دير؟ غادي تمشي ترجع لاكورب تاع اف. ها هو حنا رجعنا لاكورب. باش غندير؟ غنمشي لاكورب تاع سي دو اف. اشنو غادي ندير ليه؟ غادي ندير ليه سيميتري بارابور هاد لا دروات هادي ايكغيك ايكالا اكس. ايكغيك ايكالا اكس. اول حاجه بعدا خصك ترسم هاد لا دروات هادي. وشنو غدير؟ غتمشي لداك لاكورب تاع اف وغادي دير ليه السيميتري. مزيان. هنا غنمشي سي دو اف موان زان بالاحمر. دونك اول حاجه اش غادي ندير؟ اول حاجه غادي نمشي ندير السيميتري تاع هذا، السيميتري تاع هاد الطونجونت هذا. دونك غنمشي ندير السيميتري تاع الطونجونت. دونك شوفوا معايا السيميتري تاع هاد البوان راه هي هاد. السيميتري تاع هاد البوان بارابور هاد لا دروات السيميتري تاع هاد البوان هي هاد. مزيان. غنمشي نشوف السيميتري تاع هاد البوان. السيميتري تاع هاد البوان هادي فين هي؟ بارابور لهاد لا دروات هي هاد تقريبا هي هاد. السيميتري تاع هاد البوان شحال عطاتنا هنايا؟ واخا دونك 1 سنتيم جوج فاصلة تقريبا 5.67 2.7. وخصك ترسم عموديا على هذا. انا راه خديت هنا هاد الشريطات هادو داكشي باش درت التعامد. دونك 2.7 1 ها 2.567. شنو غندير دابا؟ دونك السيميتري تاع البوان هي هادي والسيميتري تاع هادي هي هادي. دونك السيميتري تاع الطونجونت غيكون هو هذا. غنمشي ننشئ هاد لا دروات. وغنسميه تي بريم. اشنو هو التي بريم؟ هو لا سيميتري تاع تي بارابور لهذا. مزيان. شنو غندير من بعد؟ اشنو هو السيميتري تاع لاكس دي زابسيس بارابور لا درادات؟ هو لاكس دي زوردوني. دونك شوفوا معايا شنو درت. السيميتري تاع هاد البوان هي هادي فايت نشئتها. السيميتري تاع هاد البوان هي هادي والسيميتري تاع هاد البوان هادي غتكون تقريبا هي هادي. السيميتري كندوي على ملي كنقول السيميتري كنقصد بارابور لهاد لا دروات هادي. دونك كيفاش غادي يكون السي دو اف؟ دونك السي دو اف غادي يجي بحال هكا، غيقيس هذا يعتبر اي سميتو غيكون ادمي هاد تي بريم كوم شنو كوم اسيم كوم طونجونت وغيمشي بحال هكا. دونك السي دو اف كيفاش غيجي؟ غادي يخرج بدا بحال هكا من هنا. ندير بالاحمر. دونك السيميتري تاع هاد البوان هي نفسها. دونك السي دو اف خصو يكون كيمر من ديك البوان وغادي يمشي السي دو اف. عندنا سي دو اف موان ودي بحال هكا غيكون غادي وكيقرب لهاد. دونك نشوف بالاحمر نكمل. دونك هادشي اللي كونسترويت دابا شنو هو هذا؟ هذا هو سي دو اف موان زان، لا كورب تاع لا فونكسيون ريسيبروك دو اف. هذا هو سي دو اف موان زان. نتمنى هادشي يكون مفهوم.
غادي تمشي للسي دو اف وغادير ليه سيمتري بارابول لهاد الرضوات، غتلقاه شي حاجه بحال هكا. مزيان نمشيو لبتيت او. بتيت او قالوا لنا ديتيرميني اف موان 1 دو اكس بور توت اكس ابارتين ا جي. مزيان دونك اشنو درت هنايا؟ درت سوا ايكغيك ابارتيال اي اللي هو دي دو اف عندنا اللي هو ار، ودرت سوا اي اكس ابارتيال جي، ما تنساوش الجي راه هي 0 بلس انفيني. دونك غندير هنايا اون درت اف دو ايكغيك ايكالا اكس. مزيان مشيت عوضت اف دو ايكغيك، غتمشي فيما هنايا عندنا اف دو اكس، عندنا هنا اف دو اكس فيما لقيتي اكس غتعوضها بايكغيك، غتلقى هادشي او كاري كيساوي اكس. هنا الا لاحظتوا هنا عندي اكس اون فونكسيون دو ايكغيك. باش نلقى اف موان 1 دو اكس خصني نلقى العكس، خصني نلقى ايكغيك اون فونكسيون دو اكس. يلا تفهموا شنو غندير. اول حاجه بغيت نحيد هاد او كاري، باش نحيد او كاري دخلت الراسين كاري هنا ودخلت الراسين كاري هنا. الراسين تاع شي حاجه او كاري هي لا فالور ابسولي، عافاك دير لا فالور ابسولي عاد من بعد تشوف واش هادشي بوزيتيف ولا نيجاتيف. دخلت الراسين كاري هنا والراسين كاري هنا، الراسين كاري تاع دي تعطيني لا فالور ابسولي تاع داكشي اللي داخله هي، والراسين كاري تاع اكس هي الراسين كاري تاع اكس. مزيان علاش عندي بعدا ندخل الراسين كاري؟ لان اكس بوزيتيف وهادشي راه في او كاري دونك غيكون بوزيتيف. مزيان دابا كي دير هادشي ما تنساوش راه دابري لا كيسيون دو بتيت ا راه بور توت مونطري تما هادي. شوفوا دوزا هنا لا كيسيون دو بتيت ا مونطرينا بان بور توت اكس ابارتين ار ديك العلاقه. هذيك العلاقه فيما نلقي هذيك الاكس يقدر تبدل ليها السميه، سميتها انا ايكغيك. علاش؟ لان عندي هنا ايكغيك، عندي هادشي كي داير راه ستريكتومون هذيك الاكس رجع لديك الجهه الاخرى. غادي تلقى بان فيما لقيتي اكس دابا سميها ايكغيك، غتلقى بان الراسين كاري تاع 1 بلس ايكغيك كاري موان ايكغيك راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك هادشي راه ستريكتومون بوزيتيف بور توت ايكغيك ابارتين ا ار. مزيان دونك لا فالور ابسولي تاع شي حاجه بوزيتيف هي نفسها. مزيان حنا شنو بغيت نلقى ايكغيك، دونك زيد هاد الايكغيك ناقص ايكغيك ديتها للجهه تولي زايد ايكغيك. اشنو درت؟ رفعت هنا او كاري ودرت هنا او كاري. ملي غنرفع هنا او كاري غتعطينا 1 بلس ايكغيك كاري، وهنايا غتعطيني ايدونتيتي روماركابل ا بلس بي او كاري. دونك غتعطيني ا او كاري اللي هي ايكغيك او كاري بلس علاش لان هنا كاين بلس 2 ا فوا بي ايكغيك في الراسين دو اكس بلس هادشي او كاري. هادشي او كاري غيعطيني اكس. مزيان عندي ايكغيك كاري هنا وعندي ايكغيك كاري هنا غادي تمشي. مزيان دونك اشنو درت؟ هاد الاكس رجعتها لهاد الجي، دونك غتعطيني 1 مو اكس كتساوي هادشي. شنو هو الهدف تاعي؟ هو نلقى ايكغيك. دونك شحال غتكون كتساوي ايكغيك؟ غنهز هاد جوج الراسين دو اكس غادي نقسم عليها، دونك ايكغيك كتساوي هادشي. لقيتي ايكغيك كتساوي هادشي دونك هذيك هي اف موان 1 دو اكس. دونك بور توت اكس ابارتين جي اف موان 1 دو اكس كتساوي هادشي. هذه هي لا فورميل تاع اف موان 1 دو اكس بور توت اكس ابارتين لانترفال اوفير 0 بلس لانفيني. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.